ندمت اللي هزيت معك مرتك البرنامج منا تشوي منا تكوي على قناة ام تونيزيا، معناتها ضربه ضربتين، ظهرت معناتها انت تجاوبك حاجة تسال حاجة وهي تجاوبك حاجة اخرى، ظهرت انكمش متفاهمين بكل. لا، c'est pas vrai، انا ومرتي متفاهمين على الاخر. اي، ضربه ضربتين تقول لك لا مش صحيح. هي عاد شبيه عاملين جو على بعضنا. en plus لازمك تعرف راهي مرتي clubiste وانا مكشف. ايوا. كيفاش تحب نتفاهموا؟ على ذكر مدام سامية، هي تحب ال Club. وكيفاش تفرجتوا في الديربي مع وانت مكشخ؟ لا، ما تفرجناش مع بعضنا، هي في قليبيا وانا نصور في تونس، فهمت؟ بعثت لها بعد ولا؟ اي، بعثت لها message: ديما نضحك، ديما زاهي، عمري ما نبكي ونسيح. كاو، يزي يزي يزي، ما نكملش، خلينا نكمل شوية بقى. يزي يزي يا احمد يزي. على ذكر المكشخه، ديما في ال virage انت تبارك الله حاضره. يا حسرة على ال virage، ما عادش. وليت loge وليت؟ لا، ما نحبوش ال loge، نقعد في ال tribune. tribune وتغني وما قلقكش معناتها يقولوا ديما مكشخ وديما حاضر؟ عادش يا اخي، انا ما بيناتنا 90 دقيقة كهو، اصحابي كل كلوبستيه ومكشخين و étoilistes وصفاقسيه وكلهم اصحابي، ما عنديش مشكله. نحن كورة 90 دقيقه، نشيخوا على بعضنا، تك تك تك، كل واحد يمشي على روحه ولاباس. شنو؟ فهمت ولود نادي البريقي ونعاودها وزروني في عينين عقلية خليوها.